درسنا اليوم أيها الأصدقاء يعالج معلومة أننا نريد أن نعرف مسار الملف المفعل ومسار البرنامج التنفيذي له. لنفترض أنه لدينا البرنامج وهذا الزر المفعل، فإننا سوف نتحكم فيه إلى أن نصل للمطلوب. البرمجة الأولى تقول ما هو الملف، نحدد ملف ونرى أن أخذ المتغير الاسم الذي تم تحديده، لكن هنا هذه الرسالة قبل أن تظهر مربوطة مع برمجية أو فانكشن أو دالة أخرى. هذه الدالة تعالج أنها تأخذ المسار الخاص بالبرنامج وثم تبحث عن الخط المائل وتكتشف البرنامج أنه مفعل هنا. ولكي تختصر هذه الأحرف الغير مفهومة تقوم بعملية تحقق وتأخذ فقط المحارف 42، وبذلك نحصل على اسم البرنامج الذي فعل الملف، ومن ثم تنتقل إلى آخر سطر بالبرنامج. ونرى أن في العنوان تم تسجيل اسم البرنامج أو مسار البرنامج، أما في نص الرسالة تم تسجيل مكان تواجد الملف التنفيذي لهذا الملف. شكرا لمتابعتكم. الفكرة جميلة ونعالج موضوع جديد، لأن هذا السطر يجب أن يسجل قبل تنفيذ البرنامج. نعتذر عن انقطاع الأصدقاء. نكمل شرح البرمجة. إن الموضوع بسهولته أننا عندما نضغط هذا الزر تتبرمج هذه الأسطر، لكن الرسالة لها برمجة ملحقة. فإذا في بداية الأمر في القسم الأول يطلب اسم ملف إكسل، نعطيه اسم ملف إكسل. هذا هو الطلب، أنه يفتح ملف، فتح اختيار ملف. ثم عندما نفعل هذا السطر نحول إلى هنا، وفيه الخيار أننا لدينا اسم الملف. وفي هذه البرمجة نعرف المجال الخاص بهذا الملف. نرى أن مجالا فيه رموز. عندما نطلب عدد المحارف الموجودة ويكون عملية بحث لأن هذا الملف أين هو موجود بالنسبة للخط المائل بالنسبة للرموز، تعطى لنا رقم 42 ويعطى لنا مكان تواجد الملف التنفيذي لهذا الملف. في هذه الحالة يكون عملية الإف تقول إذا كان 42 أكبر من 32 تحقق الشرط، فإذا أعطيني جزء من المسار من دون الرموز، جزء من المسار على حساب 42، وبذلك نحصل على الجيت على أنها تحقق الشرط، أخذ الملف إلى 42 محرف. ثم تنتهي البرمجة وننتقل إلى هنا. الرسالة تعرض في هذا الوقت. فإذا عرضت الرسالة أن الملف الذي تم اختياره موجود في العنوان، ونص الرسالة موجود في المتحول الذي وجدناه في القسم الثاني من البرمجة. نلتقي غدا إن شاء الله مع برمجة جديدة ومفيدة